تمام. معايا هنا كيلو من الحليب. هسيبه كده لحد ما يغلي على النار، وبعد ما غلي وفك من بعضه هروح جايبه بقى ايه شويه من الحبوب القمح الكامله دي اللي استوت معايا، وهروح جايه هرساها. مش هفرمها في الخلاط ولا هعملها بالهاند بلندر، لا انا عايزاها تبقى يعني الحبايه بتاعتها مهروسه بس سليمه زي ما هي، يعني مش مهريه قوي يعني. تمام. هضيف عليها كده شويه من الحبه اللي مسلوقين، يعني هقسم الكميه نصها للبليله ونصها كده ايه للعاشوره. وضفت منها كمان شويه من السائل بتاعها اللي استوى فيها، مش هنصفيه ولا نرميه، ده فيه ماده غذائيه جامده جدا يا جماعه. جبت هنا كوبايه فيها شويه ميه وحطيت فيها 4 معالق من النشا. تمام. وهقلبهم بالشكل ده. هحط نصه هنا في القمح بتاع البليله. تمام. على القمح بالميه بتاعته، مش هنصفيه خالص يا جماعه، بيديله طعم رهيب. تمام. والسكر بقى